أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رزاق يا وهاب يا كريم يا غني يا مغني يا فتاح يا نافع يا لطيف يا بر يا رحيم يا معطي يا حفيظ يا قيوم يا منان يا واسع يا عليم يا حكيم يا عليم يا حكيم يا رؤوف يا رؤوف يا رحمن. اللهم افتح لي أبواب رزقك الحلال وبارك لي فيما أعطيتني وارزقني رزقا قصيرا طيبا مباركا فيه لا فقر بعده ولا حاجة معه. اللهم اجعل رزقي كالمطر لها وارزقني من حيث لا أحتسب وافتح لي بابا من بركات السماء والأرض. اللهم اجعل أموالنا وأولادنا وأعمارنا في بركة دائمة واصرف عنا كل شر وكل بلاء وكل فتنة. اللهم ارزقني وارزق أهلي ومن أحببنا سعادة الدنيا وراحة القلب ونور الروح وحلاوة الإيمان وفضل الرزق وسعته. اللهم اجعلني شاكرا لنعمتك قانعا
بعدائك رازيا بقضائك ومبصرا من عدوائك وأغنني فضلك أمن سواك. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا بحقهم رزقا حلالا واسعا طيبا وفرجا قريبا وخيرا كثيرا وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم يا رزاق يا وهاب يا كريم يا غني يا مغني يا فتاح يا نافع يا لطيف يا بر يا رحيم يا معطي يا حفيظ يا قيوم يا منان يا واسع يا عليم يا حكيم يا رؤوف يا رحمن يا نور يا هادي يا شافي يا كافي. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا هنيئا مراحا تغنيني به عن معاصيك وتعينني به على طاعتك وتجعله عونا لي في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلني مفتاحا للخير مملكا للشر وارزقني من حيث لا أحتسب وافتح لي أبواب فضلك ورحمتك. اللهم أسكن البركة في أعمارنا
وارزقنا قلوبا شاكرة وألسنة ذاكرة وأبدانا على طاعتك صابرة. اللهم ارزقني وارزق أهلي وولدي وإخواني في الله رزقا واسعا وحياة سعيدة وقلوبا راضية وعيونا قانعة وصدورا مطمئنة. اللهم اجعلنا من الذين إذا أنفقوا في سبيلك زدتهم وإذا شكروا على نعمتك باركت لهم وإذا دعوك أجبتهم. اللهم ارزقنا التوفيق والهداية واجعل أرزاقنا نورا لقلوبنا وقوة لإيماننا وسببا لسعادتنا في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا بحقهم خير الدنيا والآخرة وفرجا قريبا ورزقا حلالا دائما وغنى عن كل ما سواك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رزاق يا وهاب يا كريم يا غني يا مغني يا فتاح يا نافع يا لطيف يا بر يا رحيم يا معطي يا حفيظ يا قيوم يا منان يا واسع يا عليم يا حكيم يا عليم
يا حكيم يا رؤوف يا رؤوف يا رحمن اللهم افتح لي أبواب رزقك الحلال وبارك لي فيما أعطيتني وارزقني رزقا قصيرا طيبا مباركا فيه لا فقر بعده ولا حاجة معه اللهم اجعل رزقي كالمطر لها وارزقني من حيث لا أحتسب وافتح لي بابا من بركات السماء والأرض اللهم اجعل أموالنا وأولادنا وأعمارنا في بركة دائمة واصرف عنا كل شر وكل بلاء وكل فتنة اللهم ارزقني وارزق أهلي ومن أحببت سعادة الدنيا وراحة القلب ونور الروح وحلاوة الإيمان وفضل الرزق وسعته اللهم اجعلني شاكرا لنعمتك قانعا بعطائك راضيا بقضائك ومبصرا من عدوائك وأغنني فضلك أمن سواك اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا بحقهم رزقا حلالا واسعا طيبا وفرجا قريبا وخيرا كثيرا وعلما نافعا
وعملا صالحا متقبلا اللهم يا رزاق يا وهاب يا كريم يا غني يا مغني يا فتاح يا نافع يا لطيف يا بر يا رحيم يا مؤتي يا حفيظ يا قيوم يا منان يا واسع يا عليم يا حكيم يا رؤوف يا رحمن يا نور يا هادي يا شافي يا كافي اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا هنيئا مراحا تغنيني به عن معاصيك وتعينني به على طاعتك وتجعله عونا لي في الدنيا والآخرة اللهم اجعلني مفتاحا للخير مملكا للشر وارزقني من حيث لا أحتسب وافتح لي أبواب فضلك ورحمتك اللهم أسكن البركة في أعمارنا وارزقنا قلوبا شاكرة وألسنة ذاكرة وأبدانا على طاعتك صابرة اللهم ارزقني وارزق أهلي وولدي وإخواني في الله رزقا واسعا وحياة سعيدة وقلوبا راضية وعيونا قانية
وصدورا مطمئنة اللهم اجعلنا من الذين إذا أنفقوا في سبيلك زدتهم وإذا شكروا على نعمتك باركت لهم وإذا دعوك أجبتهم اللهم ارزقنا التوفيق والهداية واجعل أرزاقنا نورا لقلوبنا وقوة لإيماننا وسببا لسعادتنا في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا بحقهم خير الدنيا والآخرة وفرجا قريبا ورزقا حلالا دائما وغنى عن كل ما سواك.